لماذا يجب أن تقتني قطة؟ في الإسلام القطط لها مكانة خاصة وفوائد عديدة، فهي تجلب الملائكة إلى المنزل، ولعابها طاهر، وقد توضأ النبي صلى الله عليه وسلم من نفس الماء الذي شربت منه قطة. تعتبر القطط من أسباب البركة في البيت، والنبي عليه السلام كان يحب القطط. ثانيا، القطط مسموح لها بالدخول إلى المساجد، وإظهار المحبة لها دليل على حسن الإيمان، فهي مخلوقات نظيفة جدا، حيث تنظف نفسها بانتظام وتحرس المنزل، ويمنحنا الله عز وجل الأجر عندما نعتني بها.